الدولة غير الحديثة كانت موجودة في العالم كله باختلافات طبعا، والنقلة للدولة الحديثة دي ما جاتش في خطوة واحدة، دي أخدت سنين طويلة وفيها عوامل كتير هنقول هنا على بعض. الحكام كانوا محتاجين يكون في ناس اكتر في حروبهم، ما هو ما بقاش في عبيد خلاص، هم عايزين ناس تحارب وتكون بتحارب وهي منتمية وبتضحي بحياتها عشان الدولة. وحط تحت كلمة منتمية دي 10 خطوط عشان هنرجع لها بعدين. وكمان مع زيادة التقدم الدولة بقى عندها القدرة انها توصل للمواطنين وتمدهم بالخدمات او تراقبهم وتعاقبهم، يعني وجود وسائل المواصلات والاتصالات والطرق وجهاز دولة يعمل احصائيات ويلم الضرائب بكفاءة، كل ده زود قدرة الدولة انها تمارس سلطتها على المواطن عشان تعرف تدلعه او تطلع عينيه. المهم امكانيات الدولة وقدراتها تضخمت جدا، وكمان زيادة عدد السكان خلاهم يبدأوا ينسوا موضوع القبيلة والعشيرة ده، ما هو مش هينفع تعيش عمرك كله وسط القبيلة والعشيرة. وفكرة المدينة الضخمة وحركة الناس للمدن من الأطراف عشان الثورة الصناعية في أوروبا خلت الناس تفقد الجزء الشخصي في تعاملاتها اليومية. من الآخر التحول من الجماينشافت للجزيلشافت. طبعا أنت بتضحك دلوقتي على الجماينشافت اللي تحول جزيلشافت. المهم ده مصطلح ألماني بياخدوه زي ما هو مصطلح العصبية بتاع ابن خلدون اللي شفنا الحلقة اللي فاتت. مصطلح العصبية بيترجم بالإنجليزي وبيكون عصبية، نفس القصة. أيوه يعني إيه الموضوع ده بقى؟ بص يا سيدي، ده عبارة عن التحول من القرية أو الضيعة الصغيرة اللي التعامل فيها بالشخصي وبالبلدي كده الناس كلها قرايب وعارفين بعض، الى المدينه اللي بتفقد فيها الجانب الشخصي وبتحتاج اساس تاني للتعامل والثقه بينك وبين الناس، وبتفتح الباب لسؤال الهويه، وانا مين ودول مين، لان الناس اللي حواليك مختلفه عنك، فبتسال ايه الرابط بينك وبينهم وعلى اي اساس. ايه هي السكه منين؟ سكه ايه؟ منين يودي على فين؟ اقول لك وما تزعلش. لا هزعل. هزعل قوي. صحيح من خرج من داره ونقل مقداره. انت يا سيد يا وهدي. واللي ساعد طبعا على تحول الدوله من دولة غير حديثة لدولة حديثة أفكار الثورة الفرنسية وقيمة الفرد، من حيث إن الناس ما بقتش بالعة موضوع الرعية ده، والناس ابتدت تفكر في حقها في الحكم وتحديد سلطة الحاكم، وفوق ده وده تطور علم الجغرافيا والخرائط، وإزاي إن كل دولة لازم تعرف حدودها فين بالظبط عشان تحدد مواردها. وأخيرا اتفاقيات وستفاليا. الاتفاقيات دي أنهت حروب، بس بناء على الاتفاقيات دي بدأ يتم تعريف معنى السيادة، إن هي مطلقة على قطعة أرض مرسومة ومتحددة، وإن لازم كل دولة تحترم الحدود، تحاول تحترمها يعني. وظهرت فكرة الدولة ككيان مستقل معترف بيه وله حدود وملتزم بمعاهدات، وفي اعتراف متبادل بين الدول بالسيادة على أراضيهم، وأي بني آدم لازم ينتمي لدولة ما تعبر عنه في حد خناقاته وعركته مع البني آدمين التانية اللي في الدولة اللي جنبه. من الآخر تحول مفهوم الدولة لما يعرف دلوقتي بالدولة القومية أو بالإنجليزي نيشن ستيت. لو هنقولها بلغة الناس اللي بتطلع في التلفزيون وتلبس بدل هتلاقيهم بيقولوا احنا دلوقتي عايشين في دولة وستفاليا، هم يقصدوا الموضوع اللي بنتكلم فيه. الشكل الحديث ده للدولة حط أول خطوة لفكرة بناء الأمة، يعني خلاص الناس اللي عايشين في حتة أرض لازم يكونوا كلهم كأنهم من عصبية واحدة، فالسلطة اللي بتسيطر على حتة أرض احتاجت تعمل عصبية جامعة شاملة لازم كلنا ننتمي ليها. طبعا لازم تكون فوق انتماءاتك الأولانية اللي حكينا عنها الحلقة، وبقى في حاجة اسمها الوطن موجود على حتة أرض متحددة، وسكان الوطن ده لازم يتحولوا لمواطنين، مش بيحاربوا بعض، لا دول هيبقوا أمة واحدة. المواطن كهوية جامعة شاملة لكل الناس، وممكن كمان تلغي خالص انتماءاتك الأولية. أنا مواطن مصري وعندي حقوق مصرية. طبعا موضوع خلق الهوية والانتماءات لحاجة اسمها الوطن ده ما كانش بالبساطة دي، ده كان فيه ترغيب وترهيب لدرجة مذابح وتطهير عرقي عشان نحاول نعمل هوية واحدة تجمع الناس، سواء بقى بلغة مشتركة ولا دين ولا عرق. ما كانش فيه دولة كل اللي عايشين فيها حاجة واحدة. يعني مثلا سكان منطقة فرنسا في 1700 وال 1800 كان ربعهم ما بيتكلمش فرنساوي، والربع التاني الفرنساوي اللغة التانية بتاعتي فرنسا اللي هي الفرنساوي كله يعني، والهوية والثقافة الفرنساوي كلها. الشهادة بتاعتي من فرنسا. على كده بتعرف فرنساوي؟ طبعا خلق الهوية ده كان برضو في شوية حروب دينية على الجنب. المهم عشان تعمل أمة بتعمل خليط من الترغيب والترهيب اللي بقى بعد كده جزء من دور الدولة ووظيفتها، وتسمى بناء الأمة.